السلام إخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم قناة مصطفى اف اس، القناة اللي تتم بالاستعداد لمباراة التعليم وكل ما يخص التربية البدنية، سواء كنت باغي تولي أستاذ تربية بدنية أو أستاذ تربية بدنية أو تلميذ طامح باش تولي أستاذ تربية بدنية. هاد القناة غتفيدك. هداكشي علاش إلا كانت أول مرة كتفرج فيا متنساش دير أبوني وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، ودير جيم وشي كومونتير. كان عندك تساؤل خليه تحت في كومونتير، بالأكيد غنجاوبك. نبداو على بركة الله. والإخوان، قبل ما نبدا هاد الفيديو بغيت نطرق واحد النقطة، أن 66% من الناس اللي تيتفرجوا في فيديوهات وتيستافدوا من الفيديوهات ما مابونيش في قناتي. داكشي علاش إلا كنتيش أبوني تابوني في القناة، لأن التفاعل ديالكم مع الفيديوهات سواء بجيم ولا كومونتير ولا أبوني وتفعل الجرس تشجعني على تقديم والقيام بمجهود أكبر. داكشي علاش إخوان متبخلوش علينا بأبونمون ولا جيم وشي كلمة زوينة. كان عندك تساؤل خليه تحت في كومونتير. نبداو الفيديو ديالنا إخوان باش منطولش عليكم. فوالا الإخوان، كما تشوفوا معنا اليوم بعد مجموعة ديال الفيديوهات، الفيديو الأول اللي بدينا فيه السلسلة ديال لي دوكيمون بيداغوجيك ديال ان بروف دو بي اس، ديال أستاذ تربية بدنية. بدينا بلي زوبي، شرحنا ديال 2007 2009 بالتفصيل. دخلت معاكم شوية بجيمناستيك لي موفمون جيمنيك. فوالا إخوان، الحلقة ديالنا اليوم غندويو فيها على كاي جورنالي. كيما تيوحي الاسم ديالو كاي جورنالي، واحد الكاي تيستعملو أستاذ بشكل يومي. شناهي الفونكسيون ديال هاد الكاي جورنالي؟ كما تعرفوا إخوان، الأستاذ تيكون عندو بزاف ديال الأقسام وما يقدرش يعقل على قاع التلاميذ ولا اش دار في كل حصة ولا شني آخر حاجة دار مع كل قسم، حيت هاديك كل قسم تتخدم معاه على حساب ليفيكتيف لي فيه، على حساب التلاميذ، نوع التلاميذ اللي فيه. مكاينش قسم تيشبه القسم. داكشي علاش يا إخوان الأستاذ تيحتاج واحد الكايي تيقيد فيه الغياب، تيقيد فيه تقريبا اش دار آخر حصة، تتكون واحد النوط، الناس اللي مالاد، الناس اللي تيتأخروا، شحال من حصة، الحصص اللي دوزو، التاريخ ديالهم. إخوان كما نشوفوا في تتمة الفيديو، هاد الكايي ضروري وضروري جدا، ومن أهم لي دوكيمون بيداغوجيك اللي لا غنى عنهم بالنسبة لأستاذ التربية البدنية. هذا واحد ليكزومبل ديال كاي جورنالي. مكاينش واحد، تقدر تصايب واحد ديالك، تقدر تخدم بشي وحدين كانوا قبل. وغنخلي لكم لتحت باش اللي بغا يتيليشارجي ولا شي حاجة، نخلي لكم سو فوروم دو ليان. بداو الإخوان تنشوفوا هادي باج دو كارد هادي قدامية، تيكون فيها اسم أستاذ، السنة الدراسية. هادشي لي كاين إخوان، مؤسسة ولا هاديك إلا بغيتي تزيد تنزيدو الإخوان السومير. السومير غير اش كاين في هاد كاي جورنالي. كيما تنشوفو كاينة كارت ديدونتيتي دو بروفيسور، حيت هاد كاي جورنالي فاش تيجي المفتش تعطيه ليه باش يشوفك فين وصلتي في البروغرام، شنو اقسام خدمتي معاهم، واش داكشي منظم ولا هادي. خاصو هو ما تيعرفكش، ما تبقاش حتى يقول لك بريزونطو ولا هادي، انت راه خدام في واحد الحصه، خاصو هو يعرفك. تيكون هاد كارت ديدونتيتي ديال البروفيسور غنشوفوها لتحت، تيكون فيها الاسم، النسب، المدرسه انت خدام فيها، الاقسام اللي عندك، ومجموعه ديال الامور. طابلو دو سيرفيس اللي هو استعمال الزمن ديال الاستاذ، كالوندري سكولير اللي هو اش تخدم، فاش ديرو ريبارتيسيون سيكليك وداكشي خاص على حساب العطل وداكشي تقادو نتا. كارت ديدونتيتي دو ليطابليسمون د المدرسة. ماتيريال بيداغوجيك، خاصو يعرف الماتيريال اللي عندك باش يعرفك نتا واش مستغل هداك الماتيريال ولا لا. ليكيب بيداغوجيك اساسي اللي خدامين معاك. ريبارتيسيون سيكليك، كيفاش قسمتو، واش تخدم الأول الثاني الثالث الرابع. لا ليست دي زيليف ديسبونسي، التلاميذ اللي ما غيمارسوش معاك أثناء الحصص نظرا لمعيق معين. ابغيفياسيون اللي تستعمل انت، مثلا ابسون خاص هو ما يعرفهاش، خاص المفتش باش يشوف مثلا يمشي لزابغيفياسيون لقاها مشروحة، حيت كل واحد لي زابغيفياسيون تستعمل كاينين شي وحدين معروفين. كما نشوفو هنا الإخوان كارت ديدونتيتي دو بروفيسور، تكون فيها لو نون، لو برينون، دات اي ليو دو نيسونس، سي اي ان، ستاتيو فاميليال، نيميرو دو تيليفون، ايميل، ادريس بيرسونيل.
هذا اللي كاين بالنسبة لكارت ديدونتيتي بروفيسور. وتقدر تزيد المؤسسة اللي خدام فيها شحال اني دو، مثلا اني ديكسبيريونس باش يعرفك شحال خدام هادي من عام. الامور كاملة تقدر تزيدها. طابلو دو سيرفيس اللي هو استعمال الزمن، خاصك ديرو هنا تعمر الحصص اللي عندك. كل حصة وقيس اللي عندك، الساعة من 9 ل 10 دوزيام اني باك هادي سيونس فيزيك تتعمرو تا هو هنا ضروري. كالوندري سكولير السنة الدراسية والعطل، علاش تحتاجو هذا؟ فاش تكون بلا ما تبدا تقلب في التليفون، تكون خدام في كايا جورنالي، تبغي تشوف امتى كاين مثلا شي عطلة، بغيت تشوف التلاميذ شحال بقالك معاهم حصة باش يسالي هاد السيكل، ترجع عاد كالوندري سكولير تشوف امتى كاينين العطل وعاد الأعياد وداكشي. خاص هاد الأمور كاملة تكون هنا، تكون مريقلة. جدول العطل المدرسي كما قلت لكم الإخوان تيخرج بالنسبة لكل سنة، تا هو تتهزو تحطو هنا. ندوزو الإخوان كارت ديدونتيتي دو ليتابليسمون. إن أكاديمية، ديليغاسيون، ليتابليسمون مؤسسة، أدغيس ستركتور، سيرفاس، تيليفاكس، دات دو كرياسيون، ديريكتور. الأمور كاملة الإخوان هادي ثانوي ولكن مزيان. تقدر مثلا طاح شي تلميذ نتا معارفش قاع لادغيس فين كاينة هاد المؤسسة، فهم. وهاديك اللحظة تهلا شي تلميذ طرات ليه شي حاجة، تقدر واخا تكون عارفها ما ديرش، فهمتي، ترجع هنا. التليفون ولا الفاكس تا هي النمرة أغلب متكونش عارفها، مفهوم. شي نهار بغيتي تعيط للمؤسسة ما طلعش لك النيميرو، فهمتي، كان عندك شي معيق ما غتجيش هادي، خاصك تكون عارف التليفون ديال المؤسسة. والإخوان هنا ندوزو ماتيريال بيداغوجيك. أول سنة تحسبو ديك لو ماتيريال شحال عندكم من بالو دفوت بالو هادي، باش فاش تيجي المفتش ماشي نتا عندك 20 بالون و نتا خدام غير بجوج. حيت هاديك الساعة شناهو الهدف ديالنا؟ الهدف ديالنا حنا كأستاذ هو كلما كان لونغاجمون موتور كتير كلما كان لابخونتيساج كتير، مفهوم. إذا خاصنا نستغلو أو ماكسيموم الماتيريال اللي عندنا، وهادشي راه دوينا عليه في الجيستيون، جيستيون دو ماتيريال. إلا تلقاو فيديوهات ديال جيستيون في لاشين اللي متفرج. فوالا إخوان، نشوفو هنا بالو دو فوت، بالو دو باسكيت، هوند، فولي، ريغبي إكسيتيرا، قاع لو ماتيريال. هاي لاتيك، لاكواغ، ستارتي بلوك، كرونومتر، انستالاسيون، لي تيران، شحال ما عندنا تيران هوند، شحال ما عندنا تيران باسكيت بول، فولي، فون، واش عندنا بيست باش تاخد فكرة على الستركتور ديال الانستالاسيون في كيما تنقولو في ليطابليسمون. ليكيب بيداغوجيك اساتذة اللي خدامين معاك كل واحد وسبيسياليتي ديالو. تيشوف واش هاديك ريبارتيسيون خدات بعين الاعتبار هاد سبيسياليتي ولا كان داكشي عشوائي، باش كل واحد تيدير داكشي اللي متمكن فيه باش يمكن التلاميذ من واحد استفادة أكبر، ولا كان داكشي عشوائي. لا ريبارتيسيون سيكليك خوان هي اللي تدير مع الأساتذة في أول سنة، هي لا ريبارتيسيون سيكليك. غنعطيكم مثلا، حيت ميمكنش كلشي يخدم الهوند في خطرة ولا باسكيت في خطرة. خاصنا كيما قلنا خاصنا نديرو ديك جيستيون دي ماتيريال و ديال ليسباس. بالنسبة لي زيسباس اللي كاينين ولا لي زانستالاسيون اللي كاينين في ليطابليسمون، خاص تكون واحد بون ريبارتيسيون، خدام باسكيت الاخر يخدم هوند الاخر يخدم الفوت ولا فولي. فاش تكمل السيكل الاول تندوزو عاوتاني تنقلبو، ماشي جوج خدامين نفس الحاجة. حيت الا كان جوج خدامين نفس الحاجة يبدا ديك الماتيريال اللي عندنا يتقسم على جوج. حتى لونغاجمون موتور اللي كان يكون مدوبل نديرو غير النص، اذا لابخونتيساج غير النص. حنا خاصنا نستافدو ماكسيموم من هادوك الماتيريال و دوك لي زيسباس اللي عندنا. كيما تشوفو هنا الإخوان تنديرو أستاذ، مثلا أستاذ فلان فلان. السيكل الأول أغلبية الإخوان السيكل الأول تتكون بريباراسيون فيزيك و تنخدمو لونديرونس باش تبريباري التلميذ مع تيكون صايب متحركش ولا هادي تبريباريه. أغلبية تنخدمو لونديرونس لهاديك الفترة ديال بريباراسيون فيزيك. هنا تنديرو التاريخ من إلى، فوق. إخوان التواريخ خاصها تحترم. فاش غيجي غيلقاك مثلا التاريخ انت خاصك تكون داخل في هذا وانت باقي في هذا، اذا انت ما كاينش واحد النظام، ولا خاصك تجوستيفي ليه علاش مفتش.
فوالا اخوان السيكل الاول اش نخدم، الثاني اغلبيه في الاول تيخدم بريباراسيون فيزيك، حيت يلاه قلت لكم التلميذ تيدخل ديروا التاريخ ديالها تاخد شهر ولا هذا، بما وصل شهر 10 من 9 حتى ل10 ولا السيمانه الاولى في 10. هنا السيكل الثاني اش نخدمو فيه، السيكل الثالث كل واحد اش يخدم فيه السميه وقدامك اش تخدم. ها هي الدورة الثانية كذلك تخدمو فيها 3 سيكل، الأول الثاني الثالث نفس الشيء، اسم الأستاذ كل حاجة وراها. ندوزو إخوان ليست دابغيفياسيون ديز ليست ديز إليف ديسبونسي باردون، تندير لو نو لا كلاس بيريود. إخوان بالنسبة للتلاميذ لي ديسبونسي خاصو يجيب لك سيرتيفيكا داتيتود فيزيك. تلميذ تدير اسم التلميذ، القسم، وإمتى. كاين اللي تيبغي يدير تيكون مريض، شي مرض اللي ياخد ليه شهر شهرين مهرس فهم، يدير مثلا الدورة الأولى، الآخر عام عندو مرض مزمن فهم إخوان. داكشي علاش تنزيدو لا بيريود. نا لي زابغيفياسيون إخوان قلتلكم كاينين اللي معروفين بحال أبسون، بلاص ما تبقى تكتب أبسون تكتب جا معطل، غوطار، مالاد، ديسبونسي، سون توني ملابس، ديسبونسي بيرمانون زعما غير هاد الحصة، غير واحد السيمانة ولا جوج. بلوس غونفوايي. شنيا غونفوايي الإخوان؟ هي بلوس غوطار ولكن جاب ورقة دخول. بريم بليسي. نون اكسبتي جا معطل، جا ولكن جا معطل بواحد ثلث ساعة وما جابش ورقة الدخول دون مبرر. سي نون كلاسي التلميذ ما عنديش أنا في الوراق. RD renvoyé par l'administration. FE félicitations تكون شي حصة دارها مزيان ولا شي حاجة فيهم. encouragement فهمتي. هادو مثلا في الأول شكون يلاه تتعرف التلاميذ. encouragement مثلا تدير التلميذ خاصني انكوراجيه شوية، محتاج فهمت تاخد فكرة باش فاش تجي نتا في الحصة تشوف لا ليست تطلع لك تتبقى عاقل، حتى ما تعقلش عندك واحد 400 تلميذ ولا هذا. TH tableau d'honneur. TR tableau refusé. AV avertissement شي تلميذ باسل مثلا، افيرتيسمون الأولى الثانية الثالثة تشوف واش دير معاه. اكسكلو كلاسمون بلا ما إخوان نبقى نقرا لكم في هاد السميات راه نتوما قادرين. ولا إخوان هاديك الساعة تنبداو في كايي جورناليي كيما تنشوفو هنا. هادشي محتاج نقرا لكم لي كلاس لي عندك، كل قسم تكتب مثلا الثانية باك سيونس فيزيك شحال عندك فيهم 40 ولا هادي، باش تا المفتش تيعرفك واش دير ديك جيستيون ديفيكتيف هنا تياخد فكرة. بداو إخوان هنا كيما تنشوفو يبقاو لينا جوج وراق لي تيبقاو يتعاودو. أول حاجة إخوان نبداو بهادي كيما تنشوفو هنا، هادي تتعاوننا في الكونترول فهاديك في لي فالياسيون لابخونتيساج دي فالي. تكتب لا ليست، حاول إخوان تكتبها بشكل اللي كاين في مسار. علاش؟ حيت فاش تجي تحط النقط تلقاها مرتبة، متبقاش تقلب كل سمية بوحدها، تلقى مرتبين هادوك الأسماء. الإخوان تتساهل عليكم هاد القضية هاديك إضافة بلوس، تكتب الأسماء هنا. تيست دوبسيرفاسيون هادي إمتى تستعملها؟ فاش تبدا شي سيكل فهم. تيست دوبسيرفاسيون كما تنعرفو تكتب التلميذ جا ما جاش، هادوك لي زابغيفياسيون أبسون بليسي فهم. هنا تكتب هنا التاريخ، خاصك تكون عارف قبل ما تبدا السيكل خاصك دير ليه واحد البلان، ماشي باش تعرف شحال عندك من حصة. حيت تقدر طيح لك شي حصة حيت هاديك لي زوبجيكتيف محطوطين دار شي حصة خاصك تخدم هاديك لوبجيكتيف فهم، خاصك دير ليه شي تخريجة ولا هادا فهم. تقدر القيسم يطيح لك هذا طيح ليه في عطلة، هذا طيح ليه غادي طيح في عيد. خاصك خويا قبل ما تبدا السيكل تنجبد لومبوا دي طون تنحطو قدامي تنبدا تيست اوبسيرفاسيون القسم 2 التاريخ ديالو هادو يجي عندي عاوتاني 2 الجاي تاريخ، وهكا حتى تنكمل هادو كاملين على حساب نتا ريبارتيسيون سيكليك لي دايرين من أول تاريخ حتى لآخر تاريخ في ريبارتيسيون سيكليك لي درتو في الأول. شناهي ريبارتيسيون؟ هو داك الحق مثلا عندي أنا الباسكيط من التاريخ التاريخ خاصني باش يسالي يوصل لديك التاريخ نسلم
تيران أستاذ الآخر، متيبقاش عندي فيه الحق أنا. فوالا إخوان، هنا هاد لابارتي خاصة بليفالياسيون. فاش تنسالي، باش تنخدم ليفالياسيون كما تنعرفو كاين بروسيدورال، كونسيبتويال، كومبورطمونطال. تنحط ليه النقط على حساب لو نيفو سكولير. قلنا داكشي راه شرحناه في النوطاسيون في لي زوب. الفيديوهات اللي قبل هادي راه تلقى النوطاسيون، وشرحت النوطاسيون في فيديو سابق في البلانيفيكاسيون. راه شرحت هاد الأمور كاملة. غير الفيديوهات اللي قبل هذا بالنسبة لي زوبر تلقاني شرحت هاديك لا نوطاسيون اون دو بي اس وسط الفيديو. فوالا إخوان، أنا تنحط كونسيبتويال، كومبورطمونطال، كومون، والريزولتا مثلا. وهنا الإخوان تقدر ما تيست بيلون تنحط أنا مثلا كنا خدامين ليسو تنحط تما شحال دار، مثلا شحال دار في لا بيرفورمانس. هنا في التيست دوبسيرفاسيون نقدر نحط ابار تنحط لا بيرفورمانس باش نشوف داك الديفلوبمون اللي دار. تبقى لينا اخوان ورقه تكون ورقه هادي تكتب فيها ملاحظات، شي تلميذ باسال ولا شي لعبه، شي تلميذ دار معايا شي حاجه الحصه اللي فاتت، شي ملاحظه كانت شتا هادي، فهمتي؟ باش ترجع انا دغيا تنجي هنا تنشوف الحصه اللي فاتت إذا كانت شتا هادي وقع شي مشكل. هاد الامور كامله هاد الكاي جورنالي تيعاونك باش تعقل اش درتي، حيت الأستاذ ميبقاش يعقل على كل قسم. بحال تاخد فكرة دير واحد ميزاجور فاش تجي. فوالا الإخوان تنتم غادي أقسام ترتبهم. ماشي كان عندي 3 باك و 6 سيزيام ترتبهم كل قسم ورقة ديالو. وهكذا الإخوان تيسالي هاد الكاي جورنالي راه مفيهش شي حاجة. أهم حاجة هما هاد 2 ورقات. شي لاخر في الأول تيساعدك، مهم إلا جا مفتش غير ما يبقاش يبرسطك. نتا إلا كنتي مريقلو ما يبقاش يبرسطك، أي حاجة غيلقاها تما الأمور مريقلة ما يبقاش يسولك هادي اش خدام، كلشي تياخد عليه فكرة من الأول. هاد كاي جورنالي تيعاون المفتش وكذلك الأستاذ على حد سواء. هادي هما أهم ورقة الإخوان. في الأول منبقاش نتماطل قبل ما نبدا السيكل نعمر هذا، باش حيت إلا كنتي ما مقيد سميات تتجي الحصة يلاه تا ديك الساعة يلاه تبغي تقيد سميات تمشي لك ربع ساعة ما تخدمش على راحتك. لي زابسون ما تعرفش شكون اللي حاضي، شي نهار شي واحد يتهرس وتلقاه ما تيجيو الكاي جورنالي تيشوفونا واش كان حاضر ولا شي حاجة يلقاكم مقيد والو ولا شحال. إذا إخوان هذا مهم تيحميك سواء مع مفتش سواء مع الإدارة سواء أنت عندك مجموعة ديال الأمور تعاونك. هذا من أهم لي دوكيمون بيداغوجيك اللي خاصهم يكونوا عند الأستاذ. نتمنى الفيديو نال الإعجاب ديالكم. كان عجبكم تساهلوا خليو تحت كومونتير. ولا إخوان متبخلوش علينا بأبونيو شي كومونتير زوين، متبخلوش علينا بجيم. التفاعل ديالكم هو اللي تيساعدني باش نقدم فيديوهات أكثر إن شاء الله وتيشجعني. حيت إخوان إلا مكانش التفاعل راه ما تتموتيفاش. أنا راه إنسان، فاش تشوف واحد الانسان تتساعدو تتبارطاجي معاه وما تيردش لك حاجه بسيطه اللي هي يوريك على سوا يتابونا سوا جيم سوا كلمه زوينه في كومونتير، راه انت ما تتموتيفاش باش دير الفيديو. الاخوان هذا ما كان معكم استاذ مصطفى رومي. الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. تشاو.